سلام، لقيتوني دابا جالس خدام كنقلب على شي content اللي نديرو في يوتيوب اللي يجيب بزاف د المشاهدات واللي يعجب بزاف د الناس وضروري يجيب بزاف ديال الفلوس، ولكن تلفت، كاين بزاف ديال الاختيارات، ما عرفت الصراحة. داكشي باش قلت اجي نشعل الكاميرا، هادشي اللي فيه انا دابا نبارطاجيه معاكم، غنبقى نبارطاجي داكشي اللي كندير دابا. انا ال content ديالي تيدور على ال AI tools، على بزاف ديال الحوايج، editing، freelance. داكشي باش قررت هذيك اللحظة اللي غادي نكون عندي شي مشكل وحليته غادي نشعل الكاميرا نبارطاجي معاكم. هاد الفيديو بغيت نديرو اولا كتدريب باش نطلق اكثر قدام الكاميرا في الفيديوهات الطوال، ثانيا باش نبدا، حيتاش الا بقيتي كتفكر الحاجة لمدة طويلة وما درتيهاش راه كي والو، داك التفكير غير كيضيع l'énergie. ولكن الا نضتي درتي ديك الحاجة واخا ما كانتش زوينة نقولوا كاع خايبة، واحد النهار غادي تحسن وغادي تولي احسن شوية كل نهار حتى نقدروا اننا نوصلوا لداكشي اللي بغينا. صراحة قناة يوتيوب كانت الحلم ديالي ملي كنت كنقرا في ال cinquième، كانت عندي 16 عام ومازال ما تحقق الحلم. علاش؟ طراو بزاف ديال الحوايج، مدرسه، قرايه، خدمة، هادي. في الاول كنت كنقول خصني matériel واعر باش نقدر نبدا يوتيوب، وشريت matériel واعر ولكن ما بديتش. يعني من هادشي كامل خاصك محتوى، اما matériel داكشي تيبقى تكنيك. الناس تيعقلوا على القصة، على ال value اللي غتقدم لهم. راه غير يكون الصوت نقي، داكشي مصور بالتليفون، وتكون ال qualité ديال المعلومة اللي طالعه، داك الفيديو غادي يمشي مزيان. ولكن الا كان العكس، ال qualité ديال التصوير واعرة وداكشي ناضي ولكن المعلومة هابطة ولا شي حاجة، داكشي ما غاديش يمشي مزيان. المهم هادشي اللي كاين، نتلاقاو في الحلقة الثانية ديال هاد السلسلة اللي نقدروا نسميوها ما عرفتش، خليو لي سميه في les commentaires. تهلاو.